حنا الغريس الخضيره ديالنا ما صورتهاش البارح، ما ساليتش. اللي قلنا غنغرسوها bio، يعني درت منها كل حاجة منها شوية، كل حاجة منها شوية. قرعه على النواع، فقوس طبيعي. هادشي كما قلنا، انا راه عندي واحد الكلمة كنقولها خصني ننفذها الا كمل عليا الله. هادي فلفله، هذا خط ديال المطيشه. مطيشه للظهر العائلة كما قلنا. هادي خضيره هنا ديال الظهر، غنكملها بهذاك القنطار ديال البطاطا، نجربوا به البلاد كما قلنا واش غتعطينا الانتاج ولا لا. هذا السي القزبور ديالنا والكرافس وداك الشيء هو جاي خارج نايض، جاي خارج. هذا الفجل تبارك الله قداش ولا غيجي مع رمضان قد قد حساب كما كيقولوا. هذه الباربه ديالنا، باربه هي ناضت الباربه ولحت معاها الكرافس، حيت الباربه كتنوض كتحيد بحالها بحال اللفته بحال الفجل. من تحيد يبقاو هاد الحواض نستغلوهم، يبقى فيهم الكرافس، حيت الكرافس كيبقى ديما. ها هو الباربه هي نايضه والكرافس هو تابعها، غتهز الباربه ويبقى الكرافس، كرافس ومعدنوس قزبور. هذا الفجل سابق يجري، طريقة سهلة. هذا القزبور، لاحظوا معايا القزبور باش ولا هو جاي 10 ايام. لاحظوا معايا القزبور باش ولا هو جاي 10 ايام ان شاء الله. ها هو 10 ايام، اللهم يسر. هذا تاني فجل مع المعدنوس. ها الفجل غيحيد من دابا واحد 10 ايام ولا 15 يوم، دخل رمضان نبداو نهزو من حبيبات ويبقى المعدنوس راه تابعو. عصفورين بحجر، واللهم يسر. انا الفجله بالضحك وباللعب جاي داكشي، واللهم يسر اللهم يسر اللهم يسر اللهم يسر. وكنشكر الاصدقاء ديالنا مع هذا الصباح، شكر جزيل اصدقاء ديالنا متتابعين ديالي العرب كاملين، الجزائريين القطريين السعوديين، المغاربة ديالنا الله يحفظهم لينا.